السلام عليكم إخواني أخواتي وكل من يتابعني في هذه القناة. نرى الأصل فنجسده على أرض الواقع وبأقل تكلفة وبطريقتنا الخاصة. أضع بين أيديكم هذه الآلة على طبق من ذهب والمأخوذة من آلة قيمتها آلاف الدولارات. فأخذت هذه الفكرة وبما توفر لدي من مواد فاستخرجت منها آلة يدوية كلفتني أقل من 10 دولارات. ستكون بداية هذه الحلقة مشهد تمثيلي لمن ليس له الإمكانيات أن يبدأ في مشروعه، وشعاري: لن أشتري أي منتجات أجنبية، بل أحاول أن أصنعها بنفسي وبما توفر لدي. تخيلوا معي كيف يكون الشعور حينما ينجز شخص مشروع ويرى إنتاج ما صنع أمامه. وهذا العمل لن أستفيد منه أنا فقط، بل يستفيد منه غيري كذلك من خلال ما أقدمه من تجارب أقوم بها وتصوير فيديوهات أشرح فيها كيف أقوم بصنع الآلات وأعرضها على قناتي ويتلقاها المشاهد، ويكون دافع تحفيزي لكل شخص أراد أن يحدو حدوي، لكل شخص يرى نفسه غير قادر، لكل شخص يرى أن إمكانياته لا تسمح له أن يبني مشروعه، لكل شخص أراد أن يعتمد على قدراته الخاصة. المعذرة إن أطلت، فرجة ممتعة.